يا هلا والله، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعت لكم فيديو جديد. رابع مرة اعيد المقدمه. اللي اول مرة يشوفني واللي ما يعرفني، انا سجاد سافي ومقيم بالمانيا. لا تنسوا الاشتراك بالقناة ولايك للفيديو وتابعونا على الانستغرام مكتوب هنا، وكل حساباتي راح اكتب لكم اياها هم. انا دائما بالعادة انشر ستوري بالانستغرام واقول لهم دزوا لي هيك شغله وراح اصور عليها فيديو، واليوم طلبت منهم يدزوا لي احتفالياتهم وبراس السنه، وين احتفلوا ومن يا محافظة او من يا دوله. ودزولي، اللي دز لي من روسيا واللي دز لي من فرنسا واللي دز لي من محافظات العراق الحبيبه، كلكم على راسي. واعتذر للي ما اخذت الفيديوهات مالتهم، لكن الستوري اللي نشرتها فقط ساعتين واخذت بها هاي الكمية من الفيديوهات، واللي ما لحقت اخذ الفيديو مالته ان شاء الله على الفيديوهات الجايه. احبكم هواية وخلونا نبلش بالفيديو ونشوف اول فيديو من الموصل، الموصل الحبيبه. يا ما شاء الله ما شاء الله، يا رب دوم الفرحة عليكم وعلى العراق اجمعين. ما شاء الله، شوف الناس، شوف الاجواء، شوف الجو، شوف الابداع، شوف الطقاق، طق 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 بس. يا مشتاق مشتاق انا لهيج اجواء والله العظيم صراحة. الموصل يا رب ان شاء الله من الاجمل للاجمل. خانقين ديالة خانقين. السماء عبارة عن الوان، السماء عبارة عن الوان. صح هنا صار بالمانيا نفس الشيء، بس مو مثل ابد، مو مثل احتفاليات العراق غير. احنا العراقيين نحسها غير، نحس احنا عندنا راس السنة بالاساس اللي يقول مالتنا هيك نتونس بيه. اخ يا يابا رجعوني. شوف الالوان اللي تقول تحسها هيك لوحة فنية، السماء تحسها لوحة فنية يا جماعة. ابداع ما شاء الله، ابداع والله. انا حاير اتغزل بديالي، اتغزل بالعراق، اتغزل بيكم، اتغزل بالاجواء. المنصور، المنصور الحبيبة مشتاق لها هواي والله هواي، كنت 24 ساعة دايح بيها. المنصور جنة بعيوني عيني، حتى دوام وشغل وكل شيء كان بالمنصور. الحمد لله، دوم الفرحة يا رب عليكم دوم. الأنبار، الأنبار. طبعا من شفت هذا الفيديو للأنبار يا جماعة حسيتها غير. الهوت فاميلي مول، شوفوا العالم كتل كتل. هنا كانت كلها معزلة، كلها هنا بألمانيا كانت كلها معزلة. شوف العالم هاي دائما بالاجواء هيك بالعراق، ما تخلص. احنا ما عندنا ليل اصلا، 24 ساعة مفتحين. المانيا شتوتغارت الساعة 12، وخال علم العراق، خال خالطة العراق خلفية مال الجهاز. الله، مدينة بسماية. بس باعوا انتم تشوفون اللوحة الفنية، بس المشكلة الدخان قوي وهذا مضر للصحة. هو اللي يقول سجاد ما يدخن جقاير وهي ذيك النرجيلة. صدق مشتاق، صدق مشتاق يا جماعة، صدق مشتاق. اللي ما شايف الفيديوهات هو اللي يشوفون حاليا العراق شلون احتفلوا. هاي مجموعة اللي خارج العراق وداخل العراق، هاي مجموعة فيديوهات من العراق تخليكم تشوفون العراق شلون كان محتفل، تذكركم باجواءنا، اجواءنا الحلوة الاعظمية. ايه عندي بيها ذكريات. شوف السماء، شوف السماء يا الله، ماكو ما توقف. التحرير حديقة الأمة، هلا روح العب. دوم الفرحة دوم يا ربي. باع الأجواء، باع الحفلات، هلا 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 هلا. دوم. تونسوا تونسوا تونسوا. هلا هذا مصلخ مصلخ. اشكو هذا يلطم يا معود. الموصل الموصل، الله يا اخو، جاي يصير بالموصل جنة. ترى الموصل صدق جنة يعني. تحياتي لاهل الموصل كلكم على راسي. شنو هاي؟ شنو الابداع اللي جاي يصير، الجمال اللي عندكم يا ربي، شنو اللي يصير؟ ادري ايش قد صار في طقاق، قديش مشترين يا الله. يا منور، هلا منورين الشباب، حي الله من زاخو، هلا بالشباب. هاي هنا طبعا اعتقد شوبي، لين اسمع هيك صوت ناس مال شوبي وحفله يعني. بس ما شاء الله يعني العراق كله احتفاليات وما سكت. بس فرنسا، فرنسا دزت لي بنيه فيديو قالت سجاد صايرة فرنسا عندنا احنا مظاهرات. هاي راس السنة احتفال فرنسا باريس، باع المظاهرات اللي صايرة يضربون على الشرطة الطقاق، يحتفلون بطريقتهم. هاي ايش يصير يا ستار. طبعا انا بصراحة ما اعرف من يا مدينة بالضبط، بس ان شاء الله بردا وسلاما عليكم، خاصة العرب والمسلمين اجمعين يا رب. شوفوا دا يضربون عليهم، با با با، اويلي. هاي هناك دا تروح علي هيك، هي هي هي، ايش دا يصير؟ ضربت بالسيارات. دخان المسيل الدموع ايام التحرير. تخيل هسه اشتميت ريحته. الحب والحرب عمي. المانيا ديسلدورف، طه اللي حاكي لكم عليه بالفيديوهات، اخويا المعدل الذهب ابن الذهب عمي، احلى واحد بالفيديو كله على راسي كلكم، بس هذا بعد اخوي طه الغالي حبيبي، دوم الفرحة يا رب. روسيا ساراتوف ساراتوف ساراتوف، يا محتفلين الشباب هنا، الاجواء عندهم ماكو شيء يعني. هلا قام يسلم، سلام عليكم، شلون الحكي؟ هلا هلا هلو هلو هلو. وبعد ذي قار تاج مول، بغداد والعراق وذي قار والموصل والبصرة والناصرية وكلكم على راسي والله. يعني بصراحة الأجواء عندكم خرافية يعني، خاصة براس السنة البصرة العشار. هيا سندباد، هلا هلا. يعني والله انا شخصيا مشتاق لهاي الاجواء، شخصيا مشتاق لهاي الاجواء، بس الحمد لله يعني ان شاء الله يعني يوما ما انه ارجع واعيش هاي الاجواء مرة ثانية، لانه كانت الاحتفالية بالمانيا كلش باردة يعني، ما بيها فد شيء طعم اللذة انه نحتفل. وهاي البصرة الجسر الايطالي، احتفال راس السنة من البصرة الجسر الايطالي. والله انا ما رايح للبصره بس من كنت صغير، بس امنيتي كنت اريد اروح لها قبل ما اسافر، وان شاء الله من ارجع اروح لها بمناسبة احتضان كاس الخليج. رياله خانقين ما شاء الله، ايش قد صارفين فلوس على الطقاق يعني، بكل ماكو كل اجزاء من الثانية تطق وحده يعني، هسه بالثانية ايش قد يطقن، ايش قد صرف فلوس يعني، احصائيات قوية. ايوه دوم الفرحة يا رب، دوم سنة بخير عليكم ان شاء الله. ما اقدر احكي، شو احكي يا اوصف، شو احكي الجمال، هاي اللوحة الفنية اللي بالسما، اذا شايفين هاي اللوحات اللي عليها لوحة فنية يعني، شو احكي؟ هاي لا طق، لا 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 لا، هي من تطق على واحد هاي مشكلة. المانيا كابتن، هذا الفيديو اللي انا صورته وهاي الاحتفالية اللي احتفلتها يا جماعة، يعني ما كنت رايدها هيك، انا ردت احلى بس ما صارت. ما صارت، كان عندي ثاني يوم شغل. وهنا الختامية ويا اجمل احتفال بالعالم، برج خليفه. اللي صدق يريد يعيش الاجواء مال احتفال راس السنه، صدق يروح دبي مع الاحتفال. ما يحتاج تشعل بالشارع، ما يحتاج تشتري طقاق وتشعل من واحده. برج خليفة هو وحده دا يعطيك كل شيء، هاي الشعالات والطقاق والدنيا محترقه. يا ربي كل عام وانتم بالف خير اخواننا بالامارات وكل العرب على راسي، وان شاء الله يا رب سنة 2023 سنة خير عليكم وتحققون بيها كل اللي تتمنوه. ومن هذا المنبر الكريم راح نتلاقى يوما ما. لازم اروح، لازم اروح. يا يعني صدق جمال، صدق جمال، يعني صدق. ولهنا انا مثل ما تشوفون شفنا كل الفيديوهات اللي دزوا لي اياهن. اسف علي ما اخذت الفيديو مالته، بس هذا الفيديو صار سريع. يا ربي ان شاء الله سنة خير عليكم ويعم الامن والامان على كل دولنا العربية وكل المسلمين. احبكم هواية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة وتتابعونا على الانستغرام، لانه مثل ما قلت لكم بالانستغرام اني اختار اللقطات وكل شيء مهم، okay؟ وانا انشر story واجيب واصور. المهم لا تنسوا الاشتراك بالقناة، احبكم هواية والف مرة اقولها، وانطونا رايكم بالفيديو وهيك فيديوهات استمر بيها لو لا. واحبكم هواي، وش كم مرة قلت احبكم هواي كتبوا لي بالتعليقات، صدق احبكم والله العظيم. وشكرا على التفاعل اللي يصير عندي بالانستغرام اللي خلال فترة قصيرة 23,000 مشترك. ارد احكي شرد اسولف، احبكم هواي، bye bye.